مفاجأة تحقيقات تكشف سببا غريب وراء نفوق 100 من الطيور في بريطانيا. كشفت سلطات بريطانيا عن حل غزو نفوق المئات من الطيور زرزور في ديسمبر الماضي، بعد أن توصلت هيئات حكومية معنية بالبيئة إلى نتائج اعتبرت مفاجأة. وفي البداية قال الشرطات إن الأمر كان غزة، لكن بعد التحقيق وتشريح حيوانات ميتة اتضح سببا أرجح. ووفق سكاي نيوز فإن السلطات تعتقد أن الطيور زرزور كانت تحاول تجنب طيور جارحة، مما أدى إلى ارتباكها وسقوطها على الأرض. وخلصت وكالة صحة الحيوانات والنباتات بعد فحص الطيور النافقة إلى أنها تعرضت إلى ما يعرف بصدمة مرت عديدة، وأصيبت بنزيف داخلي إثر اصطدامها بالأرض. ونفقت المئات من طيور زرزور في مطلع ديسمبر في جزيرة أنغلزي أقصى شمال عربي ويلز، وكانت حيوانات ميتة تتوسع على مسافات تمتد لنحو 100 متر. شكرا على المشاهدة وشاركوا القناة، وإلى اللقاء.